ختام 2023 على LBCI. كان يا مكان رح بيكون مع موهبة استثنائية، مطرب حقيقي واستاذ رغم عمره الصغير، وصوت ما بيتكرر. محمد خيري بليلة New Year minus 1. صار بينزعجوا بيمتعضوا انه ليه عم تحطوهم مع بعض؟ ليه عم تتنفس هيك؟ انت عارف وين بدي اوصل؟ لا او لانه بعرف انه في زعل انت والست مياد. لا لا يا enough، نقطع الصدر. مغنى سمرة يا عيوني طرب وشوقي ليك. يعني ما تقول لي انه انت ما عم تشوف، ما عم تحضر، وما عم تسمع. الفن لا لا يورث. مثل كانه عم نقول بالماضي مطرب البلاط، يعني مطرب الشخصيات الكبيرة. بلاط صار له سنة ونص عم يشتغل ببلاش. ضحك. قد ايه صار ثروة؟ جمعت اول $5 ونجوم وقمر لعب على قص راسي، ما بحكي ولا كلمة. وجد. محمد خيري لحاله، ما في حدا، لا طويل. له جميل عليك، له يا حبيبي. مين له جميل؟ برمت برمت، انا طلعت مع هذا الزلمة. New Year minus 1 مع رودولف هلال، السبت 8:30 المساء على LBCI.